وحياة امك تسيبني ثانية. العرسان دي قلبها جامد، يعني انا لو طلب عليا حاجة اعملوها. طب اوعى انت، اوعى كده. بقول لك ايه، شاب البتاع ده اهو، انزل واقف عندي بس، واقف عندي. سيبه بقى انزل، انزل اسكت انت. العروس التاني فين؟ اوعى سلكوه الراجل ده، نزلوه نزلوه، اسكت نزلوه. اوعى كده، انا لازم ادخل في البلد دي. بقول لك ايه، اهو انت عرفت ايه يا اصلا. طلع العروس التاني، طلع العروس التاني. واحدة واحدة يا مصري، يا مصري، وحياة امي لو اوريك منظر جامد. بس اطلع، انت لسه عايز تطلع؟ اطلع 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 فوق يا جدع، اطلع ما تخافش يا عم، ما تخافش، اطلع اطلع. استنى يا مصري، استنى يا مصري، استنى يا مصري يا حمو، استنى. بص يا حماد يا رجاله، العريس ده اسمه ايه؟ عبد الله، واللي على اليمين محمد. طب استنى